في المخيم وفي بيت صغير به غرفتان يسكن سعيد وأسرته. سعيد يحب الأشجار والزهور كثيراً، لكن بدل أن يفرحه ذلك كان يشعره بالحزن الدائم، لأنه كان يتمنى ولو أن كانت لديه قطعة أرض صغيرة يزرع بها الأشجار والزهور التي يحب. وكان عندما يدعوه صديقه حسن ليدرس معه في الخلاء يشعر سعيد بالفرح والسرور وهو يمشي بين أشجار البرتقال والزيتون ويشاهد الزهور البرية بألوانها الحمراء والصفراء ويطارد الفراشات بألوانها الجميلة. ولكن عندما يعود إلى المنزل يشعر بالحزن مرة أخرى، لأنه فارق الأشجار والزهور التي يحب. وفي يوم من الأيام طلبت منه أمه أن يلقي القمامة في الحاوية التي في الخارج، وفجأة شاهد سعيد علبة سمن فارغة ذات حواف مسننة، فخطرت له فكرة جميلة. أحضر علبة السمن وأخذ شاكوش والده وأخذ يطرق على حواف العلبة المسننة، يطرق ويطرق حتى صارت ناعمة لا تؤذي من يمسكها. وضع العلبة في الخزانة ثم خرج ليدرس مع صديقه حسن الذي كان في ذلك الوقت يساعد والده في سقاية الأشجار. رحب والد حسن بسعيد وطلب منه أن يجلس تحت ظل الشجرة. سأله سعيد: هل يمكن يا عمي أن أزرع شجرة في علبة سمن فارغة؟ فضحك الرجل وقال: طبعا يا سعيد، ولكنك تحتاج إلى شجرة من النوع الصغير، لأن الشجرة كلما كبرت تحتاج إلى مساحة أوسع. أحضر الرجل كيسا بلاستيكيا وملأه بالطين، ثم أحضر شجرة من الورد الجوري ومثلها من الياسمين، وطلب من ابنه أن يوصل صديقه إلى منزله. كاد سعيد يطير من الفرح، وأخذ يبحث عن علبته وعن علبة أخرى، ملأهما بالطين ثم زرع الشجرتين تماما كما علمه والد صديقه. وأخذ يحدث أصدقائه في اليوم التالي عن عمله هذا، ولكنهم ضحكوا عليه وقالوا له: إن علب السمن يا سعيد لا تنبت أزهارا. لكنه لم يسمع لكلامهم واستمر في سقاية أشجاره. وبينما سعيد يجلس بجوار علبته مبتهج وقد ظهرت أول وردة في مزرعته الصغيرة، كان أصدقاؤه الذين ضحكوا عليه يبحثون في القمامة عن علب فارغة. القصة للكاتب الفلسطيني خالد جمعة، روتها هند القطاع، مدرسة لغة إنجليزية.